السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم يوم رحلتي ورجعتي للعراق. هنا شوفوا البيت فارغ وباقي بس الجنط. هنا الوقت تقريبا بالخمسة ولازم وقت الانطلاق إلى اللقاء يا سكاريا. طبعا هنا غادرت سكاريا ورجعت إلى أرض الوطن بعد غياب دام 6 سنوات ونص أو أكثر. غادر السكاريا وأنا جدا حزينة لفراق صديقاتي وجيراني اللي كانوا هم مهونين علي غربتي ومهونين علي أهلي. غادرت سكاريا ومعي كل ذكرياتي الجميلة والحزينة بنفس الوقت. بس ما راح أنسى كل وحدة من صديقاتي اجت وودعتني بدموعها وموقفها اللي وياي اللي أبد ما أنساه. أحبكم هواي ورح نبقى إن شاء الله على تواصل وما أنساكم أبد. طبعا ما أقول لكم هواي موقف صعب لأن 6 سنوات أنا مو فترة قليلة قضيتها هنا بسكاريا. حبيتها بكل أوجاعها، بكل مساوئها، بكل إيجابياتها، بكل ضحكة إلي وموقف ويا صديقاتي. بس بعد كل مسافر لازم يرجع، وكنت أنا متمنية أني أرجع فرجعت الحمد لله. هواي يمكن هنا تأخر موعد الإقلاع مال الطيارة، بس شموسة استغلتها بالرقص مع أن احنا ضايجين وأعصابنا لأن هواي تعبنا، بس شموسة حبت تلهي نفسها. وأخيرا طبعا احنا موعدنا الساعة 11 الإقلاع، بس تأخرنا للساعة 12. طبعا هنا بالطيارة صار لنا 1.5 ساعة ننتظر على الإقلاع. هواي تأخرت 1.5 ساعة ظلينا بالطيارة، هواي تعبنا. هنا الشمس بوقتها هواي ضاجت لأن رادت تقعد يم الجام حتى تشوف الإقلاع وشوف المنظر. ماكو. هنا سامي يحاول يشاقى وياها حتى أجواء الليل في بلادي. هنا قربنا نوصل المطار أربيل. طبعا هاي أجواء العراق بالليل، ما شاء الله هواي حلوة. الحمد لله والشكر. كانت رحلة متعبة، بتأخير بوصول الطيارة وتأخير بإقلاع الطيارة، بس الحمد لله والشكر. أهم شيء الواحد يوصل بالسلامة. شموسة هناك ترقص لأن وصلنا وأخيرا وهنا مطار أربيل. وصلنا تقريبا الفجر الساعة 4. وما أجمل الفجر في بلادي. طبعا أجواء هواي حلوة والجو كان هواي طيب. حبايبي ولهنا خلص فيديونا لهذا اليوم، فيديو سفري ورجعتي للعراق. إذا حبيتوا الفيديو وعجبكم لا تنسوني باللايك وشير ومشاركة ويا الأصدقاء. ودمتم في أمان الله. مع السلامة مع فيديوهات أخرى، وشوفوا تفاصيل رجعتي إلى أربيل. مع السلامة.